Dear students, we have reached the last unit in the first term. It's about communications. أهلا بيكم والنهاردة معانا unit 9 عنوان communications تواصل. Let's start with the reading part. Our reading today it's about the history of communications. عن تاريخ ازاي الناس كانت بتتواصل مع بعض. In the past, people used to send a lot of letters because it's the best way to communicate with friends who were far away. They didn't use to send emails like many people today. How did they use to send these letters? قديما كانوا الناس بيكتبوا جوابات وعلشان هي كانت أسهل طريقة بالنسبة لهم إن هم يتواصلوا مع أصدقائهم اللي كانوا بعيد جدا. كانوا ما بيقدروش إن هم يستخدموا الإيميلز اللي احنا بنستخدمها دلوقتي، الإيميلات زي ما الناس بتستخدمها دلوقتي. طيب تعالوا مع بعض نفكر يا ترى هم ازاي كانوا بيبعتوا الجوابات دي. People began to write letters after the Chinese invented paper in around 100 BCE. First envelopes were made from animal skins. Messengers used to carry envelopes to people on foot. الناس كانوا بيكتبوا الجوابات دي بعد ما الصينيين اخترعوا الورق حوالي من 100 قبل الميلاد. وأول أظرف للجوابات دي كانت بتكون مصنوعة من جلود الحيوانات. messengers اللي هم الرسل كانوا بيعتادوا ان هم يحملوا الجوابات دي للناس على أقدامهم. In the 9th of century, Egypt was one of the first places to send letters to other countries using messengers on horses. وبعد كده مصر أصبحت من أوائل الأماكن اللي كانت بتبعت الجوابات للمدن التانية أو الدول التانية باستخدام الرسل على الأحصنة. In Iraq, when people took pigeons to a place, they knew they would fly home again. In the 11th, people realized that this was a good way to send messages, so it used to be popular to send letters by pigeons. The birds carried the letters around their neck. وفي العراق كانوا بيحبوا تربيته، فاكتشفوا ان هو اما بيطلقوه بيبتدي يرجع تاني لبيته. من هنا جات لهم فكرة ان هم يعتمدوا عليه في نقل جواباتهم، واصبحت دي الطريقة اللي بيعتمدوا بيها على نقل الجوابات والرسائل. وكانت الطيور او الحمام بيحمل الجوابات حوالين رقبتهم. Communication didn't get much quicker until 1832. When people start to use post office to send letters, trains then began to carry letters in the USA. وبعد كده التواصل أصبح أكثر سرعة منذ عام 1832. وبعد كده الناس بدأوا إن هم يستخدموا البريد في إن هم يبعتوا بيه الجوابات، والقطارات من بعدها بدأت تحمل الجوابات دي لأمريكا. In the 1850s, telegrams made international communication much easier and quicker. And 1970, planes started to take letters all over the world. وبعد كده التلغرافات أصبحت بتعمل تواصل عالمي جدا وأكثر سرعة وأكثر سهولة. وبعد كده في سنة 1917 أصبحت الطيارات بتنقل الجوابات دي حوالين كل العالم. In 1972, the American Ray Tomlinson invented email. After that, anyone with computer and the internet could send and get messages quickly. Now people send more than 182 billions around the world every day. وعام 1972 اخترع راي توملينسون الأمريكي الجنسية اخترع الإيميل. وبعد كده أصبح أي حد معاه كمبيوتر ونت إن هو يقدر يستخدم الإيميل إن هو يبعت بيه أي رسالة.
بسرعة جدا، ودلوقتي أصبح العالم صغير جدا والناس بتبعت ما يقرب من 182 بليون رسالة نصية كل يوم. We have finished our reading part. let's start our meaning time. زي ما احنا عارفين الدرس بتاعنا النهاردة كان عنوانه communication. طيب محدش فكر ايه معنى communication اصلا؟ طيب تعالوا مع بعض نعرف معنى communication بشكل مبسط جدا وسهل. Communication means the imparting or exchanging of information by speaking, writing or using some other medium. هو عبارة عن نقل المعلومات أو تبادل المعلومات عن طريق التحدث أو الكتابة أو استخدام أي وسيط من دول. طيب تعالوا معانا نقرأ مثال على الكلام ده. Television is an effective means of communication. التلفزيون يعتبر وسيط جيد جدا ومؤثر للتواصل. أتمنى أن انتوا تكونوا فهمتوا معنى كلمة communication. طيب معانا النهاردة فقرة جديدة جدا اسمها What's Time. What's Time دي هندرس فيها عن حاجة جديدة، معلومة جديدة بنطلع منها من اليونت وبتخلينا ان احنا يبقى عندنا شغف اكتر ان احنا نعرف عن المكان ده او الكلمة دي او الاكسبريشن ده. النهاردة معانا الكلمة هي Panama Canal. The Panama Canal is an artificial 48-mile waterway that connects the Atlantic Ocean with the Pacific Ocean. وانا بعمل الدرس ده حبيت اعرف عن قناة بنما دي، انا ما كنتش اعرف عنها خالص وابتديت ابحث عنها بشكل مبسط جدا فطلعت لكم معلومات عنها. واتمنى ان هي قناة بنما دي قناة صناعية ويبلغ عمقها 48 ميل وهي بتربط المحيط الأطلنطي بالمحيط الهادي. وطبعا أنا كان نفسي أشوفها جدا فابتديت أدور على سايت يدخلني أتفرج عليها لايف، فعجبني جدا في ويب سايت اسمه micanaldepanama.com. الموقع ده موقع أسباني بيعرض لكم القناة لايف وبيوريكم إنجازات القناة دي. أتمنى أن انتوا تخشوا على الويب سايت ده وتدوروا مع نفسكم وتبحثوا عن معلومات تانية كتيرة، وكمان تبعتولنا ممكن حاجات جديدة احنا أول مرة نسمع عنها. ودلوقتي هنبدأ بالوورد تايم. أول كلمة معانا النهاردة messengers اللي هم الرسل، airmail letter اللي هو الجوابات اللي بنبعتها عن طريق البريد الجوي، pigeons اللي هي الحمام، envelopes الجوابات، telegram التلغراف، post office مكتب البريد، animal skin اللي هو جلود الحيوانات، bakery المخبز، directions الاتجاهات، neck زي ما قلنا ان البيجونز بيحملوا letters around their neck يبقى neck هي العنق او الرقبة، social media وسائل التواصل الاجتماعي زي فيسبوك تويتر وغيرها، مسج رسالة. وبكده نكون خلصنا الوورد تايم وهنبدأ مع بعض السبيكينج تايم. وفي السبيكينج تايم هنتكلم النهاردة عن talking about dates and time، ازاي ان احنا نتكلم عن التواريخ ونستخدم الايام والساعات والسنين في التعبير عن أحداث بتحصل في حياتنا. تعالوا نبتدي مع بعض. Grandmother Alice was taking a picture to her grandson and that photo makes her remembering some of special events in her life. الجدة أليس كانت بتاخد صورة لحفيدها والصورة دي خلتها تتذكر بعض الأحداث اللي حصلت لها في حياتها. وتعالوا مع بعض نشوف هي هتقول ايه وهي ماسكة الكاميرا وبتصور حفيدها. بتقول In 1950 I married and traveled to Greece. سنة 1950 أنا تزوجت وانتقلت أعيش في
اليونان. My first baby Adam was born after 2 years of my marriage. وطفلي الأول كان اسمه آدم وأنجبته بعد 2 من زواجي. 8 years later I left my company and start my business. و8 سنين بعد كده ابتديت ان انا اسيب الشركة اللي انا كنت شغالة فيها وابتديت الشغل الخاص بتاعي. و after 1952 I have a challenge in my life to prepare my master and I did it. وبعد 1952 كان عندي تحدي في حياتي ان انا أعد الماجستير بتاعي وبالفعل أنا نجحت فيه. In 2000 my family became much bigger as your father married your mother. وسنة 2000 عيلتي بقت كبيرة شوية وده علشان والدك تزوج مامتك. After 2000 I took a decision to start learning marketing to develop my company. وبعد عام 2000 أنا خدت قرار حاسم إن أنا أبتدي أدرس تسويق علشان أبتدي أطور من الشركة بتاعتي. طيب تعالوا مع بعض نشوف إزاي الجدة أليس استخدمت في التعبير عن الأحداث اللي هي اتكلمت عنها. عندنا قالت أول حاجة in 1950. يبقى أنا لو عايزة أتكلم عن حدث في حياتي أو تاريخ معين ممكن أقول in كذا. طيب اتكلمت كمان قالت after 2 years. يبقى ممكن ان انا استخدم after وبعدها اي سنة من السنوات، عدد من السنوات. قالت 8 years later برضو ده استخدام من الاستخدامات. يبقى دي الاستخدامات بتاعت ازاي نتكلم عن الاحداث والتواريخ بشكل صحيح. احنا خلصنا السبيكينج بارت ودلوقتي هندخل على الجرامر. طيب الجرامر النهاردة معانا بنتكلم عن used to. Let's start know why we use used to أو إحنا بنستخدمها إزاي. We use used to talk about things that happened in the past, actions or events that no longer happen now. إحنا بنستخدم used to علشان نعبر عن أحداث أو أفعال بس هي خلاص تعتبر انتهت في زمن الماضي. تعالوا مع بعض نشوف مثال الكلام ده. I used to eat meat but I became a vegetarian 5 years ago. أنا اعتدت إن أنا آكل لحمة ولكن أنا أصبحت نباتي منذ 5 سنوات. يبقى استخدمت used to للتعبير إن أنا كنت معتادة على. طيب تعالوا نشوف مع بعض ازاي نعمل النيجاتيف فورم من used to. بنقول عندنا فورم صغيرة بتقول did plus not plus used to plus infinitive. زي ايه؟ I didn't used to read novels but I love it now. أنا لا أحب عادة قراءة الروايات ولكن أنا تحديدا دلوقتي بحبها جدا. طيب تعالوا مع بعض نشوف ازاي نعمل question. did plus subject plus used to plus infinitive. طيب let's form a question. Did your father used to tell you stories when you were young? هل جدك كان معتاد ان هو يقص عليك قصص وانت صغير؟ Yes he did. ايوه. طيب عندنا ده يعتبر short answer عشان احنا استخدمنا yes وحطينا subject he ونزلنا did زي ما احنا متفقين مع بعض. طيب ده اسمه short answer وده يعتبر short answer. طيب تعالوا مع بعض نشوف ازاي نعمل the questions words. Where did you use to work before you worked here with us? انت كنت معتاد تشتغل فين قبل ما انت تشتغل هنا معانا في الشركة؟ طيب الإجابة هتكون I used to work in a sales company. طيب لو نلاحظ هنا الفرق بين أما كنا بنسأل ب yes و no كان في short answer وأما هنا بنسأل ب where أو
أو what. الإجابة عندنا هنا long answer. وبكده نكون خلصنا الجرامر بارت، وهنبتدي دلوقتي Q&A time. Choose the right answer. Satellite space facilitates to see all the world news as a small village. الأقمار الصناعية سهلت أو يسرت إن أصبح العالم أو أخبار العالم دلوقتي بقى أصبح زي القرية الصغيرة. طيب عندنا data or waves or communications. يبقى satellite data or satellite waves or satellite communications. The right answer is satellite communications. Number 2, in the space telegrams made communication much easier. 19th. عندنا أول اختيار 1850s 1900s 1850s. طبعا السؤال ده صعب جدا إلا لما حد يكون مذاكر اليونت كويس جدا وعارف أنهي واحدة. احنا عندنا هنا هنشك في 2 بالنسبة لو احنا مذاكرين فعلا الدرس. الاختيار هيبقى 1850s، بس التركة هنا في الاس. انهي واحدة بقى يا ترى هي المفروض هتبقى الاختيار الاخير؟ السؤال اللي بعده Panama Canal is located in South America or South Egypt or North America in South America. طيب احنا عندنا شوية اسئلة ونتمنى ان انتوا تحلوها وتراسلونا بيها على الويب سايت، تكتبونا من خلال رسائلكم واحنا هنشوف اجاباتكم ان شاء الله. عندنا number 1 the birds carried the letters space their neck by their neck or around or with. عندنا number 2 I used to wear jackets made of clothes animal skin silk. آخر واحدة messengers used to carry envelopes to people by foot on foot with foot. احنا خلصنا Q&A time وهنبدأ مع بعض دلوقتي writing time. في عندنا writing write a paragraph about the past. فدلوقتي هنقرأ مع بعض باراجراف مكتوب بشكل بسيط جدا عن حد بيقول when I was 10 years old I used to ride my bicycle on Fridays. لما كان عندي 10 سنين كنت معتاد على ان انا اركب العجلة بتاعتي في ايام الجمعة. My father who taught me how to ride it without any fear. ووالدي علمني ان انا اركبها بدون اي خوف. I used to ride it and imagining as I am in a journey. ولما كنت بركبها كنت بتخيل وكأني في رحلة. My journey started from my house and ended at the candy shop and that was my weakness point. ورحلتي كانت بتبدأ من عند بيتي وبتنتهي عند محل الحلويات اللي أنا بعتبره كان نقطة ضعفي. I used to buy chocolate cookies and lollipop with all my pocket money. Then my mom be angry of me. وكنت معتاد على ان انا اشتري بسكوت بالشوكولاتة ومصاصة بكل الفلوس اللي معايا، وماما بعد كده كانت بتزعل مني. But how can I resist sweets and it runs in my blood. ازاي ان انا اقدر اقاوم الحلويات وهي بتجري في دمي. After being fat وبعد ما اصبحت بدين جدا because of sweets I decided to change my attitude. قررت ان انا اغير من عاداتي and I succeeded. وبالفعل انا نجحت في ده. I'm celebrating now my 50th birthday with family and friends and remembering those days that made me that lovely one in the picture. وانا دلوقتي بحتفل بعيد ميلادي 50 مع عيلتي ومع اصدقائي، وعمال بسترجع الايام الجميلة دي وانا بشوف الصورة اللي خلتني الشخص المحبب ده. وبكده نكون خلصنا الرايتنج بارت.
وأتمنى منكم كل واحد فيكم يجرب يكتب عن حاجة حصلت له في الماضي، يدوب باراجراف صغير جدا يقول لنا فيه عن حدث حصل له أو بيحكي عن ستوري، ويحاول يجرب كل استخدامات الماضي اللي احنا اتعلمناها خلال الفيرست تيرم، واكتبوها لنا على نفهم ويب سايت. قابلكم ان شاء الله في المراجعات.